يعني ما بعرف شو بدي اقول، شيء بيمجد الخالق. بس شو بدي اقول اكثر من هيك؟ يعني ما عم بقدر اوقف، ما عم بقدر شيل عيوني، لو ما عندي موعد بعد شوي ولازم فل ضلني هون كل النهار. ما بيشبع النظر. موسى الحايك من 2001، مبسوط أنا والشغل. أنا عند الخوارني فوق عند الأبي. إذا بدي أبلش أحكيكم عن أركانسيال ما بخلص، ما بخلص، لأنه بدي أحكيكم عن الأرض، عن مليونين متر مربع، بدي أحكيكم عن recycling، بدي أحكيكم عن كم شخص بيشتغل هون، بدي أحكيكم عن الحليب، بدي أحكيكم عن البقر، بدي أحكيكم عن المناظر الحلوة، بدي أحكيكم عن مليون شغلة بتعمل من أركانسيال ومن دومين تعنايل من أحلى المناطق بلبنان، لمعناها، لكمية العالم اللي عم تساعدوها، لهالجمعية اللي من أهم جمعيات لبنان. ما رح لكم أكثر من هيك. طلعت من بيروت على تعنايل تقضي ساعتين من وقتي، بس تفرجوا معي، انبسطوا معي. طوني ابو انطون، نحن بالفريق الصياني هاني، يعني شو بدل المعدات كلها كل يوم نعمل صيانة قبل ما يمشوا الصبح، نفحص زيت، مازوت، كل شيء، وبنمشي كل موتير بموتيره، كل شوفير بيطلع على الموتير بنمشيهم كلياتهم سوا. فيليب الهندي، فيليب موسى الهندي من تعلبية. أنا بشتغل بدايرة عناية إلي فوق 40 سنة. إيه هلا رايح أجيب لهم 5 كيلو سكر مشان المطبخ. أنا لي 30 سنة بهالمزرعة، اسمي محمد اللقيس. بحلب البقرات، بننظف لهم وبنطعميهم وبنسقيهم وكل شيء. في شغلات خليفة ما خليفة هيك بنساعدها البقرة تتخلف، وهيدي شغلنا يعني بهالمزرعة. أبو طوني، أنا اسمي أبو طوني، إلي 57 سنة بدايرة عناية الآن. يعطيك ألف عافية. الحمد لله بنشتغل على التراكتورات، وين في زرع، وين في تبحيش خنادق، وين في تعزيل، ما في الشغلة، كل الشغل بدنا نعمله كله على المصلحة. وكتر خير الله، نحن وياكم بألف خير، والمصلحة على ما يرام. كتر خير الله ويخلي لنا إياكم ويدم لنا غيرتكم ويعطيكم ألف عافية. نزيه أحمد الشحادي، إلي من 95، يعني بحدود ال 24 سنة 25 سنة أنا بالمؤسسة هون. عم نشحل عنب كل سنة، عم نشحل لا تحمل الكعب، إذا ما شحلناهاش ما عادش تحمل، تصير تحمل الورق بس. هاي شحالة كل سنة عم نشحلها، كل شحالة على قطنتين أو 3 قطن. هذا سهل تقريبا بده معنا 10 أيام إن شاء الله. روعة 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 عن جد، كيف بيشتغلوا، رواق الطبيعة، كيف بتدفع على بكرة، الوعي بكير. سهل مثل هيدا مثل شايفينه حوالي ما بعرف كم ألف متر مربع، بده 10 أيام شغل على رواق، شغلة شغلة. بعتقد والجماعة هون بيعيشوا 100 سنة. إذا عندكم ال chance تكونوا موجودين هون، فيكم تقروا، فيكم تعملوا بيسيكلات، فيكم بس تتمشوا وتتسمعوا على الطبيعة، تتقربوا من ربكم، وكل هالشي بس ب 3000. يعني واحد بيوصل على البيت بيدفع 3000 ليرة وعنده كل هالمناظر يقدر يعيشها، بيقدر يقضي كل النهار. يعني أنا محلهم، وطالما لجمعية خيرية ولا أعمال خيرية أنا بحطها 10000. هلا حاليا عم نركب مثل collier للبقرات. هذا ال collier حيخلينا نقدر نراقب لهم صحتهم اكثر، يعني بنصير نعرف ال activity تبعيتهم اذا عم يمشوا مش عم يمشوا. فهيك بنصير مثلا بنجي الصبح بنعرف اذا البقرة كل النهار ما قامت، يعني ما قامت اكلت، يعني هيدي البقرة فيها شيء، فبنصير بنجي بنقيس لها حرارتها وبنصير بنقدر نتابع لهم صحتهم بطريقة احلى. أنا ميشا نمير، مسؤولة عن ملبنة دير تعنايل. أهلا وسهلا فيكم بالدير عنا. نحن فخورين إنه نستقبلكم عنا، وإن شاء الله اليوم رح تذوقوا أطيب نوع جبنة يلي هن الألبان والأجبان تبعنا 100% طبيعي وبلا مواد حافظة. شو هالمحل، شو هالعظمة! جيت من الساعة 8 على بكرة للساعة 10، ساعتين بس، بساعتين برمت، تعرفت على كل هالحيوانات، تعرفت على كل هالناس اللي بتعقد، هال heroes اللي بيشتغلوا هون، دقت الجبنة، شفت ال recycling، طال عمري من الطبيعة، وبالآخر رح آخذ معي أغراض على البيت. هيدي الجبنة مش لبنانية، هي made in لبنان، بس أساسا اسمها جودا. هالجودا اليوم خاصة بهيدا الأوضاع بدل ما تجيبوها من برا صار فيكم تلاقوها هون. هي جبنة صفرة معتقة بين 3 أشهر وسنتين، ولا أروع ولا أروع من هيك، مش معقول. دير تعنايل غير انه اركانسيال، غير انه جمعية خيرية، وغير انه بيغير حياة كثير ناس، هو لاولادكم لالكم تتعلموا شو يعني recycling، شو يعني طبيعة، حب الطبيعة. 2,000,000 متر مربع بتجوا بتقضوا فيهم نهار كامل وبيطلع على بالكم ما تفلوا ابدا، وبالاخر بتاخذوا جبنه 100% طبيعية، ابدا ما فيها preservatives، معمولة هون بحب، بحنان وباحساس. وهي oh my God، شغله كبيرة. اخذتها هيك للطريق، بحطها حدي بالسيارة، لقمة الي ولقمه الي. لبنة بلدية، خيار، بندورة، زيتون، سماق وزعتر، كل هول ب 3000 ليرة بس. وساندويش بقربكم من الطبيعة. يلا أنا وياك، نص نص لك تحتين روعة. برمنا عند الكيلو قرية، ما برمت عليك. قد ايه صار لك هون؟ 15 سنة. 15 سنة؟ 15 سنة. طب please خلينا نحكيها مش شو بتعملوا، بعتقد الكل بلش يعرف شو بتعملوا، شو أثرت بحياتك وقديش القعدة هون بتحطك بمحل تاني؟ ما بعرف. هي الفكرة مش شو بنعمل، هي كيف بنعمل. فأكيد بنعمل طريقة غير شيء، ب environnement غير شكل، بمحل ريح. هلا بتشوف كيف تأثر، ورا ما نشرب هذا بتشوف كيف تأثر. كل شيء natural، كل شيء جاي من القلب. بعتقد هيدا هو التفسير، انه الكل اغلبية العالم بتخبركم عن organic، بتخبركم عن natural، بتخبركم عن يمكن اكبر plant لل solar panels بلبنان وغيره وغيره، بس كلهم بميل انهم بيشتغلوا بنفس، بحب، بحب للارض، بحب للعالم. هيدي بتسوى كل شيء. حليب سخن بنحطها جوا، بتذوب بتذوب وبيطلع لكم، بيطلع هو قد ما بدك اياها concentrée بتزيدها، فيك يا تذوبها كلها يا تاكل بالاخر الشوكولا البقيت. يعني بهيك قعدة عن جد واحد بيعيش هون بيعيش 100 سنة اقل شيء.